السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ طبعا احنا بقى في العيد وعايزين نعمل عصير حلو وفريش بالفاكهة الموجودة في السوق. عندنا النهاردة موز وفراولة ولبن ومكعبات تلج، هنعمل بيهم سموزي الفراولة. هنجيب الموز ونقطعه قطع زي ما احنا شايفين، والفراولة برضو هنغسلها كويس ونقطعها قطع زي ما احنا شايفين كده. بس ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي. ودلوقتي هنكون محضرين الخلاط بتاعنا، ونكون معانا كوباية لبن ومكعبات تلج طبعا مطلعينها من الفريزر عشان نحطها على العصير. عندنا كوباية حليب، ممكن نعمله بالسكر وممكن نعمله من غير سكر للأطفال، بيبقى مغذي ولذيذ. هنحط كوباية الحليب في الخلاط، لو عايزينه بالسكر هنحط معلقتين سكر بس عشان ما يبقاش مسكر قوي زيادة عن اللزوم. هنحط الموز اللي احنا قطعناه حسب ما انت عايزه، يعني عايزه تعملي كميه كبيره هتقطعي 4 حبايات 5 حبايات، حابه تعملي كميه صغيره يبقى حبايه موز واحده على حبه فراوله صغيرين. هنحط الفراوله اللي قطعناها قطع زي ما احنا شايفين كده. بيبقى عصير لذيذ ومغذي ومفيد وجميل جدا، وطبعا ساقع عشان الايام الحر اللي احنا فيها. يا رب يعجبكم. هنخلطه بقى كويس، هنخلطه الاول لوحده وبعد كده هنحط له التلج ونخلطه تاني. هنخلطه كده كويس مع بعض. هنحط له بقى مكعبات التلج اللي عندنا دي الصغيره الحلوه دي. كده هيبقى هو ساقع وجميل وحاجه فريش كده وطعمها تحفه. وده طبعا مغذي جدا زي ما احنا عارفين للاطفال من غير سكر. لما تعملي للاطفال اعمله لهم من غير سكر. وبس خلطناه بالتلج، وده كان شكله النهائي. ممكن بقى نزينه بالفراوله، نزينه بالقطع الموز من على الوش، يبقى جميل قوي. بصوا الجمال، حاجه ساقعه وجميله ومغذيه في نفس الوقت. اتمنى تجربيه ويعجبك. ما تنسيش بقى تعملي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس وتشيري لاصحابك واصدقائك. وبألف هنا وشفا، وباي باي.